البنات اكثر شيء يشجعن منو، ريال مدريد لو برشلونه؟ قبل يشجعون ريال مدريد، حاليا برشلونة. الصراحة هاي المعلومة صادمه واول مرة اسمع بها. زين، ليش حولن على برشلونه؟ الصراحة آخر موسمين طلعوا صفري ففشلونا. يابا، الموسمين الصفري حتى بالبنات اثرن صراحه. يعني ريال مدريد لازم تاخذ لقب، بحيث كل البنات حولن على برشلونه. يعني حاليا متاكدة انت بانه البنات الرياليات حولن على برشلونه؟ أي، بالتأكيد. زين، حاليا بالانتقالات الجديدة هواي لاعبين جدد ومهاجمين وسط راحوا لريال مدريد، تتوقعين راح يحققون بطوله ريال لو لا؟ الصراحة ما توقع من عندهم شيء. يعني حاليا من رياليه لبرشلونيه. يعني الصراحة الموسمين الصفري اثرن مشجعين ومشجعات ريال مدريد على لسان هاي البنيه، واكيد هي بنيه وتعرف كل البنات حولن من ريال مدريد لبرشلونه. فاوجه السؤال للمتابعين، انت بصفتك مشاهد او مشاهده، انت ريالي او برشلوني؟ اكتب لنا بالتعليقات.